كبيده. والزين. يوصل الطاجين كل مشروط. طاجين مشروط طاجين بالفلفله مشروطه، وجا مشروط وجا مهتت. هنشوف. ها انتوما ها. ها كبيدات كي جا. عرفتي الدراري راه نتوما عارفين، ولكن كيهبل. جا غزال. شوفوا ها نتوما، شوفوا الفلفله، شوفوها ذوقي سميه. انا كنعطي بيديا. يدك عسل. شوفوا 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 هذا، هاكي ذوقي ذوقي الدجاج. عرفتي جا يا سلام يا سلام على الفلفله والله الا المريقه معلكه. راه كيجي يا سلام. عرفتي المذاق ديالو والله ما نعاود لكم كي كيجي. ديك الفلفله كتجي ملبيه ومعلكه، ما نقولكمش كيفاش. ها انتم شوفوا ها واعر. عرفتي واعر. تاكلوه بالصحة والراحة وديروه بالطريقة الزعيبيله وطاقيوني. راه بالفلفله مشروطه. ديروا الدجاج ولا اللحم؟ انا كتعجبني الفلفله اكثر هي بالدجاج، كتجي زوينة ومع ديك البصيله كيجي معلك غزال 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 غزال. وهاد البطيطه راه نتوما عارفين عندنا الوليدات و المرقه ما درناش بزاف، لازم هذيك اضافية اللي ما بغاش يديرها كاع ما يديرها.